السلام عليكم، اهلا وسهلا باحلى مشتركات. كي راكم دايرين؟ ان شاء الله الفيديو تاعي يلقاكم بصحة جيدة. وقبل ما نبدو الوصفة تاعنا نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. ال marron ال biscuit احلى والذ بسكوي بلا حليب، بمقادير جد بسيطة وبحجم عائلي، يعني qualité و quantité. نبدو بسم الله. نحتاجو في الوصفة تاعنا كاس قهوة، طيبت قهوة عادي دافي، وزوج كيسان فرينه، كاس سكر عادي، نص كاس كاكاو، كاس زيت، زوج حبات بيض، زوج خميره كيميائية، عطر الكراميل، ومغرف صغيرة la vanille. بالباسينه تاعي بسم الله نحط زوج حبات بيض كاملين، نحتاجو فيها زوج حبات بيض فقط. والمذاق تاعها القهوة مع الشوكولا يجي واحد le goût شباب شباب بزاف، يعني تخدميها وسهلة كما راكم تشوفوا، مكوناتها سهلة وتجي كمية كبيرة وبنتها بزاف شابه. نزيد كاس تاع السكر، نخلط غاية حتى يتخلط لنا السكر مع البيض. انا نخلط، يعني ماشي شرط يذوب لك السكر، انا غير باش داك البيض يتخلط لي مع السكر. من بعد نزيد الكاس تاع الزيت، الكاس اللي عبرت به نفس الكاس عبرت به كل المكونات، ونخلط تاني. المقادير غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. وما تنسوش اللي ماهاش مشتركة في القناة ولا اول مرة تشوف الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. ومرحبا بكامل المشتركات. نزيد دروك الكاس تاع القهوة، قلت لكم انا طيبت قهوة عادي وخليتها حتى ولات دافيه، يعني ما نديروهاش حامية وماشي باردة، دافيه. ونخلط المكونات مع بعض. ما تحتاجي لا batteur لا والو، خلطي بال fouet فقط. بعد ما نخلطهم يمتزجون المكونات مع بعض، غادي نزيد دروك نزيد مغرف صغيرة la vanille، ونزيد عطر الكراميل. عطر الكراميل اختياري، اكيد كي غادي ديري غادي البنه تاعها تجي شابه. ونعرفوا بلي عطر الكراميل هذا بنته بزاف شابه، غير تحطيه déjà غير تجبديه وتحطيه ريحه الكوزينة تولي غير كراميل، بنته شابه. ونخلط المكونات تاني مع بعض. ومن بعد نمر للمكونات الجافه. نجيب صفايه باش نضمن باللي غادي كاع يتغربلوا لي. ندير نص كاس تاع الكاكاو، ندير كلش في رحبه، ونزيد كاس الاول تاع الفرينة، ومن بعد نزيد ثاني نعمر الكاس الثاني، كاس الثاني تاع الفرينة، ونزيد زوج تاع paquet تاع خميره الحلويات la levure chimique. نفرغهم كاملين في الصفايه باش نغربل كلش مع بعض. هذا ما نحتاجه في البسكوي. نكمل المكونات وما سرعتش الفيديو، خليت الفيديو معناتها يتمشى على طبيعته باش تعرفوا باللي ما يديش الوقت، سرعت كاع الفيديو. كي نكمل نغربلهم نخلط هنا في التخلاط، سرعت الفيديو راني نخلط غير بال fouet عادي. تبداي تخلطي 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 حتى يذوبوا لك كاع هذوك الحبيبات يروحوا. شوفوا كيفاش يجي سائل، شوفوا كيفاش يجي lisse ويجي سائل ويجي شباب. دروك نجيب ال plat تاعي اللي غادي ندير فيه هذا. ودرت papier cuisson، والجوانب هذو اللي بقاو لي طليت دهنته بالزيت. ما كاش عندك papier cuisson، ديري زيت ورشي الفرينة عادي جدا. ومن بعد نفرغ الخليط تاعي في ال moule تاعي. شوفوا كيفاش يجي سائل، ما يجيش ثقيل، يجي خفيف. نفرغه كامل، وتاني غادي من بعد كي نكمل غادي يطلع. شوفوا هكا راه يبان لك بلي الطبقة رقيقه. ما تنساوش بلي انا دايرين زوج تاع la levure، غادي كي يطيب يضاعف الحجم تاعه ويجي خفيف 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 وشباب. نحط كامل، ومن بعد هذوك الجوانب اللي ما تمشاليش نمشيه انايا. يعني اول مرة ما نسرعش الفيديو، راكم تشوفوا بلي راني نتبع المقادير غير بشوية ونسكت باش ما نسبقش الاحداث. ممكن نسرع الفيديو، راني الفيديو راه يتمشى في الساعة وانا راني نهضر، تجي الهضرة مع بصح انا مي مانيش مسرعة الفيديو، راني الوقت اللي نكمل الهضرة نسكت. راني مشيت كاع الخليط تاعي، وبعدا نخبط باش هي الفراغات ولا كشهوه ولا يروح. بعدا نديره يطيب على نار متوسطه. هذا نروحو نخدمو sauce chocolat اللي غادي نديروها من الفوق. نسحقو 4 مغارف كاكاو، 2 مايزينا، 2 كيسان ماء، و8 مغارف سكر عادي، وعطر الكراميل و la vanille. نحط كاس ونص ماء، الكاس النص كاس اللي بقى لي غادي نخليه من بعد نحتاجه. نزيد له 8 مغارف سكر عادي، ونزيد 4 مغارف كاكاو. ما نحتاج لا نغربله لا والو. غادي دوك نخلط ب fouet هكا بارد في بارد، اكيد ما غاديش يتخلط لنا. ونحطه فوق النار، نبدا نخلط، نحطه فوق النار ونخلط. راني شاعله على النار ونبدا نخلط حتى يذوب لي كامل هذاك الكاكاو. هنايا نقلعه من فوق النار وندير 2 مغارف زيت. تبغي ديريهم قبل تاني معليش، تبغي قبل ما تحطي فوق النار تزيدي تحطي الزيت معاهم هكا 2 مغارف عادي جدا. تخلطي ترجعي فوق النار. راني خلطت خلطه خفيفة ونرجع نحطه فوق النار. نشعل على الغاز تاعي ونخلط حتى نخليه واحد الدقيقتين ولا وهو يغلي. دروك هذاك نص كاس تاع الماء اللي خليته نضيف له هذوك 2 مغارف تاع النشا مايزينا ونخلط هكا باش من بعد عادة ما درتهاش في البديه باش ما تهودليش من بعد ديك المايزينا. نحل ديك المايزينا تاعي في داك النص كاس تاع الماء، خلطها غاية حتى تذوب لي حتى نحلها كامل. ونجيب الخليط تاعي اللي درته فوق النار، نجيبها ولا راه عادة حامي، ها يغلي. نخلط خلطه خفيفة ونضيف له هذاك المايزينا اللي حليتها في نص كاس تاع الماء. نخلط غاية، كانت déjà هودت لي. نضيفه للخليط ونزيد له، نخلط من بعد عاد نزيد عطر الكراميل مغرف صغيرة la vanille باش النكهة هكا نزيد نعززها في هاد la sauce. نزيدها la vanille ونخلط تاني. غادي نعاود نردها فوق النار، بصح دروك نبدا نخلط، نحط فوق النار ونخلط باش ما تهودليش المايزينا. نخلط تبدا تتقال، كي تتقال غاية وتقبض روحها نحبس، نخليها حتى تتقال غاية ونقلعها ونخليها تبرد تماما. هنا ما خليتهاش بردت غاية. المهم البسكوي لازم يكون بارد. voilà طابلي البسكوي تاعي، دخلي غير cure-dent ولا خدمي، كي تلقيه تخرجيه ناشف c'est bon راها واجدة. هنايا خطره خطره وحركيت. تشوفوا ان راها عادة حامية، هي من الافضل تكون باردة غاية. انا ما خليتهاش بردت غاية. فرغها فوق البسكوي، راكم تشوفوا بلي عادي يطلع هذاك البخار منها، بصح عادي يعني. من بعد غادي نعاود نخليها حتى تبرد تماما. هي كل ما بردت تجي شابه، شوفوا كي تصبح تجي شابه بزاف. نوزع كاع la sauce هادي فوق البسكوي. كاع نوزعها كامل، نحطها تجي طبقه مليحة رقيقه وتجي شابه وبنتها تجي شابه، يعني كي تتخلط مع البسكوي كي تقعدي تاكلي تجي شابه بنتها. دوك نسوي السطح تاعها بالكوبات، تساعدني في الخدمة غير بشوية، ونبدا نساوي فيها، نمشي فيها كامل على البسكوي، ما ننساوش الجوانب. كل ما يعني تغبنك في الخدمة دوري ال moule تاعك، كي تبداي تدوري فيه ما يغبنكش في الخدمة. هكا كيما راكم تشوفوا راني غير نمشي فيها، راها تتمشى لي بكل سهولة، هي ما تغبن ما والو. البسكوي عادي شباب ويجي شباب وهايل وسهل في خدمته، والتزيين يبقى اختياري. انا اليوم خليتها كيما راها، خليت لكم الحرية في التزيين. تبغي تحطي حبه قرقاع من الفوق، حبه لوز، ال cerise، كيما تبغي، كيما تبغي ديري تانيك لوز effilé، يعني لك الاختيار. انا خليتها كيما راها، انا راني نساوي فيها صاي مشيتها كامل وراني نساوي فيها. شوفوا كي السطحه كيفاش يجي شباب ويجي املس، تجي هايلة في الشكل تاعها. دروك نجيب الخدمي ونقطعها. شوفي هنا كي تقعدي تقطعي، شوفوا انني تعمدت راني نخرج في الخدمي، يعني كي تبداي تخرجي فيه شوية شوفوا كيفاش تجي. راكم تشوفوا لا الخدمي بدي تمشي فيه direct، معناتها كي تدخلي الخدمي مشي مباشرة، من بعد امسحيه، يجيك شكلها شباب وما يجيش هاد ال défaut هذا اللي راه باين هنايا. صاي معناتها كي تمشي الخدمي تجي شكلها شباب. وها ولا البسكويت تاعنا واجد وشباب، كمية تاعه لاباس بيها، وسطحه املس ومنظره رائع جدا. شهيتكم في الجنة. في الاخير نقول لكم تهلاو في رواحكم، انتظروني في الفيديو الجاي ان شاء الله لكتب ربي. عاود نذكركم ما تنساوش j'aime، ولي ماش مشتركة في القناة تشترك. تهلاو لي في رواحكم، الى الملتقى باذن الله. سلام.